كنت زيِّك كده بالضبط، باطبخ الفرخة في مرّة واحدة لحد ما لقيت الميزانية بتبوظ منّي، قُلت لأ بقى يا ميادة أنتِ شوفي بقى حل، لازم تطبخي الفرخة دي على كذا مرّة، ولحد ما لقيت إن أنا أطبخ ربع الفرخة في الوجبة الواحدة، وحسيت إن كده الميزانية ضبطت معايا، يالّا تعالوا نشوف عملنا إيه بربع الفرخة، وجبة و2 و3 كمان والله يا جماعة عملت منها كذا وجبة، هتشوفوها معايا في الفيديو. أول حاجة هنا نزلت في الخلاط معايا ببيضة وشوية زيت، حوالي نُص كوباية زيت وكوباية مَيّة على لبن، طبعًا ما حطيتش لبن كلّه عشان اللبن غالي، قسمت نُص كوباية لبن ومَيّة، وكوباية دقيق وذرة ملح وذرة فلفل وضربتهم في الخلاط، وباعمل منهم اللي يعتبر اللي هو الكريب الصغير mini كريب. أنا هنا عملت لكم في الطاسة الصغيرة بتاعة الطش، عشان لو ما عندكيش الطاسة بتاعة البيت تقدري تعملي في الطاسة دي، لكن أنا هارجع بعد كده أكمّل كل الكمية بتاعتي في الطاسة بتاعة البيت زي ما هتشوفوا معايا في الفيديو. ملحوظة مهمة خلّي بالِك منها وأنتِ بتعملي الكريب عشان تعرفي إن العجينة بتاعته مضبوطة، زي ما أنا عملت كده في أول الفيديو، بتعملي خط كده بضهر المعلقة بتاعة الكريب، لو لقيتِ الكريب ملمّش على بعضه يبقى كده العجينة مضبوطة تمام ومِيّة، مِيّة. أنا هنا بقى بدأت أعمل في الطاسة الكبيرة اللي هي بتاعة البيض المفروض، عملت بيها الحجم بتاع الكريب ده، لو أنتِ مش عندِك الحجم ده وعندِك حجم أكبر عادي اعملي بيه مش هيقول لأ، بس هو كده يعني هياخد معاكِ حشو أكتر، فأنا عملت الحجم ده عشان يعمل معايا عدد أكبر من الرولات. يالّا نكمّل الفيديو كده مع بعض، طبعًا بتحطي مسحة زيت من كل واحدة والتانية، لو الطاسة بتاعتِك تمام خلاص مش لازم تحطّي. اوعي تكوني نسيتِ تحطّي اللايك والاشتراك في القناة، مش معقول بتتفرّجي لحد دلوقتي ومن غير ما اشتركتِ ونورتيني باشتراكِك في القناة. حطّي اللايك من إيديكِ الحلوين عشان أنا تعبت أوي على ما عصرت دماغي إن أنا أوصل لفكرة حلوة أوي كده من ربع فرخة عملتِ بيها وجبتين مش وجبة واحدة بس، وقُلت مش خسارة إن أنا أشارككم الفيديو دوّة، لكن تعبت أوي بجد وأنا باصوّره لكم. شوفوا بقى أنا هنا خلّصت كل كمية الكريب، وجبت هنا ربع الفرخة بتاعي طبعًا كنت عصّقته بالبصل والفلفل كده، وجبت بصلتين 3 كبار عشان يكتر لي الكمية، وفلفلتين برضه كده وعصّقتهم بالبهارات بتاعتي، بس أنا ما صوّرتش معاكم الحتة دي. جِبت بعد كده بطاطساية صغيّرة خالص مهروسة، سلقتها قصدي وبعدين هرستها كده وحطيتها معايا في الكبة وضربت كلّه مع بعضه، وابدأ هنا أحط الخلطة بتاعتي الجميلة اللي هتوفّر لي ميزانية جامدة دي، في الكيس كده بتاع التلاجة وفتحته فتحة صغيّرة وعملت بيه الحشوة بتاعتي، وبالِف بيها الرولات بتاعة الكريب، شوفوا زي ما أنتم شايفين كده واحدة ورا التانية بالِفّها شبه ورق العنب بالضبط. بإذن الله في الفيديو فكرتين حلوين أوي تعملي بيهم الرولات دي وتطلع زي الفل معاكِ وزي العسل، وما حدش هيعرف خالص إن أنتِ عملتِ الطبخة أو الاتنين اللي عملتيهم من الربع فرخة دي، وبجد طعم البطاطسية خالص ما كانش باين لإن إحنا أصلًا حطينا واحدة صغيّرة. شوفوا بقى الجمال. عايزاكِ تجرّبي الوصفة دي وبإذن الله كل اللي هيدوقها من إيديكِ الحلوين هينبهر بجمالها، عايزاكِ تجننيهم بشطارتِك وبجمالِك كده في الوصفات بتاعتِك الموفّرة، جوزِك بجد لمّا يلاقيكِ بتوفّري كده وبتعملي أكلات جميلة بجد هيشكرِك أوي. ما أنتم بتتفرّجوا يا جماعة على قناة دبّري وفنّني مع ميادة، مش معقول هندبّر ونعمل أكلات أي كلام كده، لأ إحنا بندبّر ونفنّن كده بأحسن الأكلات ونطلّع بجد حاجات جميلة من أفكار اقتصادية خالص. شوفي أنا هنا كده خلاص قرّبت أخلّص أهو، خلّي بالِك هنا من ضهر الكريباية من الوش، بتخلّي الضهر اللي هو تحسّي إن هو آخد شكل الطاسة كده شوية أو التحميرة بتاعة الطاسة، والجنب اللي بيبقى لجوّه هو اللي بيكون أنعم، البرّه بتكون متخشنة شوية. الربع فرخة اللي عملته عمل لي وصفتين حلوين أوي ليومين، بجد وفّر عليَّ وقفة يوم تاني في المطبخ وتعب لمدة طويلة. شوفوا بقى يا جماعة أنا هنا خلّصت أهو، ولأ واتبقى كمان معايا من ربع فرخة هاعمل بيه حاجات تانية. شوفوا أنا هنا جبت الصينية ودهنتها كده مسحة زيت، وبعدين جبت كيس تلاجة وفتحته بالنُص وفردته، وبعدين هو كمان دهنته زيت، وجبت كمية الفراخ اللي اتبقت معايا من الربع فرخة بتاعتي، وهاعملها كده على شكل صوابع عشان إن شاء الله أعملها جنب طبخة هتتبقى معايا من الرولات اللي عملتها بالكريب. كمّلوا معايا لآخر الفيديو كده عشان أقول لكم الأفكار اللي هاعمل بيها الوجبة بتاعتنا النهارده، أو الأفكار بتاعتنا إزاي هاقسّمها لوجبتين. شوفوا أنا هنا كده خلّصت الصوابع بتاعتي، دي إن شاء الله هتبقى فراخ مقرمشة هنا. جِبت هنا بيضاية صغيّرة عشان ما اهدّرش منها اللي هيفيض، وحطيت عليها شوية فلفل أسود وشوية ملح صغيّرين وشوية مَيّة، أنا هنا خفّيت البيضة بشوية مَيّة عشان طبعًا اللبن هيكون مكلّف جدًا معايا، وفي نفس الوقت البيضة لمّا باخفّفها بشوية مَيّة الcover بتاع التغليف بتاعنا بيمسك أكتر لمّا باحطها باللبن. هنا نزلت على طول الكريب بتاعي بعد ما حطيته في البيض، بابدأ أحطه في خلطة التغليف بتاعتي دي يا جماعة، هنا أنا حاطة كريسبي على فيجيتار، باجيبه سايب من عند العطار كده، بيبقى أوفر وأحسن كتير من الأكياس اللي هي الجاهزة بتبقى غالية أوي، الكيس بقى غالي دلوقتي بصراحة ما عدتش باجيبه خالص، بالنسبة لي الحاجة اللي هي سايبة دي من عند العطار أحسن وأوفر كتير. حطيت طبعًا الكريب بتاعي في البيض وبعدين في الكريسبي وبعدين حطيته تاني في البيض وبعدين في الكريسبي، يعني عملت طبقتين، ونزلت هنا على طول في زيت سخن جدًا ويكون عميق شوية، طبعًا الزيت ده ما بنرموش إحنا بنقلي فيه كذا مرة. هنا جبت كمية الكريب اللي اتبقت معايا
وهافرّزها كده في الفريزر لمّا المرّة تانية بإذن الله آخُدها كده وأعمل بيها صينية كانيلوني حلوة أوي، لإن الكانيلوني طبعًا دلوقتي الجاهز بقى غالي، فأنا استبدلت الرولات بتاعتي دي بالكانيلوني الجاهز، هاحُط طبعًا عليه بشاميل كده وأضبّطه مع شوية بطاطس محمّرين وسَلطة وتبقى أحلى غدوة، وأنا هنا عملت الصوابع اللي هي المحمّرة دي بتاعتي النهارده مع مكرونة كده سباجيتي بالصلصة مع السَلطة الخضرا وتبقى أحلى غدوة، والحمد لله يا جماعة كان غدا بجد جميل أوي، جرّبوها هيعجبكم بإذن الله.